راهو جا جيجي اضحكي، بالك نشوفك هكاك مشنفه. عسلامة شد جادور. جيجي ما نطولو ما نقصرو، جيت ندي جيجي لوليدي بوسيشه. وش حبيتيني نقول لك؟ مرحبا بك، بصح الطفلة خلاص مديتها. لمن؟ لهذاك بلارج تاع شداد. ما تحبوش، ما كيش تشوفي الخناين من زوج جوايه. يا انت انتيا تحبي وليدي بوسيشه ولا لا؟ لا اي بركة ما تعوجي من الاخر. جيناكم بالحسب ونسب، ما كان ني شروط ني والو. مساء الخير خالتي خروفه. مساء الخير. ما تقوليش تدخل؟ ما كان له، وهاد الخطبة ما كتبتش يا وليدي. جيجي غاصتني وما قدرتش نسيف عليها، الله غالب ما حبتش. كيف ما حبتش؟ مشيت تفاهمنا وقلت لي روح تخطب للدار. وراهي خالتي خروفه، خليني نهضر معها دقيقة. راني هنا، ما عندك ما تهضر معايا شداد، غير روح. نروح؟ تمسخروا بيا؟ هذه ما نجوزها لكمش. مبروك علينا. لا تبارك متاعنا السخانه. هيا نولولو ولا واش نديرو؟